قولي ايه اللي حصل؟ احنا واقفين بره، وبعدين واحنا واقفين جت عيال عايزين نخش عايزين نخش. طب عايزين تخشوا ليه؟ عايزين نخش وخلاص. بعد كده قاموا نازلين بقى، قعدوا بقى يشتبكوا معانا الاول، بعد كده بقى يضربوا بالحزامه وبالطوب، والناس عماله تيجي اهي اللي مغمى عليه واللي راسه مفتوحه وربنا يسلمك. انتوا كنتوا واقفين تمنعوه من ايه؟ احنا عايزين يحصل اشتباك مع الامن، عايزين يحصل مع الامن، لما ناخد الضربه احسن ما الامن ياخد الضربه ويستفز ويحصل قلق في البلد كلها. يعني انا راضي ان انا اتضربت كده، بس ولا مش يحصل مع الامن ويوم زي ما حصل في محمد محمود. هو جاي عند البغلمان ليه؟ اللي انا اتضربت هم جايين عشان يبوظوا اليوم. هو جاي عند البغلمان ليه؟ الله اعلم بنواياه، الله اعلم. هو دول جاي عشان يبوظوا ليه؟ ليه رفع يخطب الاخوان لما انت جاي عشان تسيروا رئيس فيه؟ ده انا بيعد بس هو عايز يكرر مره. بتركب تعمل ايه؟ بتركب.